Salam alaikum, إذا نكملوا la série d'exercices le cours du champ électrostatique بالنسبة sciences maths. Alors كنا خدمنا l'exercice 1, ندوزو دابا مباشرة l'exercice 2. Alors deux charges ponctuelles Q1 est égal 0,5 nanocoulombs et Q2 est égal 2 nanocoulombs sont respectivement placés en deux points A et B, séparés d'une distance d'1 mètre. On place une charge Q3 est égale Q1 en un point du segment AB, يعني ما بين هاد les deux charges. Alors la charge Q3 se déplace le long du segment AB et se stabilise en un point C. Alors la question, trouvez l'expression de la distance AC en fonction de QA, QB et D. Alors باش نحسبوا هاد la distance AC اولا نرسموا الشكل. alors قلنا في البوان A كاينه عندي واحد لا شارج Q1, في البوان B عندي واحد لا شارج Q2. alors on place une charge Q3 في هاد لو سيغمون AB يعني entre les deux charges. بطبيعة الحال هاد لا شارج Q3 est soumis à deux forces, غيطبقوا عليها جوج ديال لي فورس. كاينه لا فورس اللي غنسميها F1 هي لا فورس exercée par Q1 sur la charge Q3, و كاينه لا فورس F2 هي لا فورس exercée par Q2 على هاد لا شارج Q3. alors باش نحددوا لو بوين C فين كتستقر هاد لا شارج Q3. alors في هاد البوين C, alors lorsque la charge se stabilise au point C, alors في هاد البوين راه la somme des forces appliquées sur la charge بطبيعة الحال Q3 est égal le vecteur nul. alors إلا كان هاد la somme ديالهم est égal le vecteur nul يعني بأن le module ou l'intensité de F1 est égal l'intensité de F2. alors دابا بقينا نحددوا l'expression ديال F1 و l'expression de F2. alors بالنسبة ل F1 يعني la force exercée par Q1 sur Q3 هي K fois هنايا la valeur absolue, ولكن puisque هاد les deux charges راه positif alors كنحيدوا la valeur absolue. alors c'est Q1 fois Q3 divisé par la distance entre هاد la charge Q1 و la charge Q3 اللي هي AC, يعني راه دابا la charge غادي توقف في واحد البوين C. إذا هي la distance AC au carré. بالنسبة ل F2, alors la force exercée par Q2 sur Q3, alors هي K fois Q2 fois Q3 divisé par la distance entre هاد Q3, alors هنا c'est Q3, la distance entre les deux charges Q2 et Q3 اللي هي BC au carré. alors دابا غادي نعوضوا في هاد لا غولاسيون هادي F1 F2 بالاكسبرسيون اللي لقينا كنختزلوا ب K و ب Q3. alors شنو كيبقى لي هنايا؟ كيبقى Q1 divisé par AC au carré est égal Q2 divisé par BC au carré. alors غادي نردو هاد BC au carré لهنا, alors غتعطيني هي BC au carré divisé par AC au carré est égal Q2 divisé par Q1. alors هنا عندي au carré, alors إلا بغينا لي ديستونس بلا au carré غادي نجيبو هنايا غاسين, يعني غادي ندخل غاسين au carré. غادي تبقى لي بي سي ديفيزي باغ AC. راه حنا علاش كنقلبوا دابا؟ كنقلبوا على هاد لا ديستونس AC. الوغ بالنسبه لبي سي باش غادي نعوضوها, هاد لا ديستونس بي سي راه هي لا ديستونس ا بي اونتر ا اي بي موا لا ديستونس AC. الوغ هاد بي سي غادي نعوضوها, الوغ هنا غادي نعوضو هاد بي سي ب ا بي موا AC. الوغ فاش غادي نعوضوها؟ دابا غادي نعملو بهاد AC لان كنقلبوا على هاد AC. الو غادي تبقى لي هنايا ا بي ايت ايغال هاد AC غادي نردوها لهاد لو كوتي هذا اللي تعطيني AC فاكتور دو 1 بلس راسين او كاري دو Q2 ديفيزي باغ Q1. الوغ بالنسبه ل AB هاد لا ديستونس AB هي اللي رمزوا ليها بالدي, اذا غادي نعوضها بالدي, وبالتالي شنو غادي نلقى؟ AC est égal D divisé par 1 plus racine au carré de Q2 divisé par Q1. Alors, de calculer la distance AC, alors pour calculer la distance, غادي نعوضو بلي valeurs. alors عندنا D c'est 1 mètre, عندنا Q2 c'est 2 nanocoulombs, alors nanocoulombs c'est 10 à la puissance moins 9 coulombs. بالنسبة ل Q1 c'est 0,5 nanocoulombs. alors اما نحولو الكولومب يعني نضربو في 10 على بويسونس موان 9 بجوج, ولا بلا ما نحولو الكولومب لان غادي نختزلو بهاد لونيتي يعني نخليو غير 2 ديفيزي باغ 0,5. alors كنحسبو كنلقاو بان AC تيغال 0,33 متر.
يعني هاد البوان سي راه غادي تكون قريبه من هاد البوان ا، يعني 0.33 متر ما بين ا و بي راه 1 متر. لو دابا الا بغينا نزيدو نمثلو هاد لي دو فورس، يعني لا فورس ابليكي باغ لا شارج Q2 على هاد Q3. الوغ بما ان هاد لي دو شارج عندهم ميم سين غيكون بيناتهم واحد لا ريبولسيون، يعني هاد لا شارج هادي غادي تدفع هاد لا شارج. الوغ هادي سي لي سميناها سي F2. الوغ بالنسبه ل F1 يعني لا فورس ابليكي باغ لا شارج Q1، الوغ حتى هاد لا شارج عندها ميم سيني مع هاد لا شارج، يعني غادي يكون بيناتهم واحد لا ريبولسيون، واحد التنافر، وبالتالي غادي تدفعها، يعني غادي تكون هاد لا فورس في هاد لو سونس. الوغ هادي هي F1. Deuxième l'exercice 3. Alors on a 3 charges ponctuelles identiques portant chacune la charge Q est égale 10 à la puissance moins 8 coulombs sont placées au sommet d'un triangle équilatéral ABC de côté A est égal 5 cm. Alors la question, calculer l'intensité de la force électrostatique totale exercée sur chaque charge. Alors هنا عندي واحد لو تريانغل équilatéral، يعني عنده متساوي الاضلاع، يعني هاد لو كوتي هذا متساوي مع هذا متساوي مع هذا. Alors c'est le triangle ABC. Alors la question هي أننا نحسبوا la force totale appliquée sur chaque charge. Alors أي charge هنايا راه كيطبقوا عليها دو فورس. مثلا إلا خدينا هاد لا شارج كي اللي كاينه في البوان سي، راه كتطبق عليها لا شارج اللي كاينه في البوان ا واحد لا فورس اللي سميتها اف ا سور سي. هنا مثلتها هنايا لان راه عندنا هاد لي دو شارج عندهم ميم سين، يعني غادي تكون هاد لا فورس ريبولسيف، يعني يكون بين هاد لي دو شارج واحد لا ريبولسيون، واحد التنافر، وبالتالي غيكون لو سونس ديالها هو هذا. كاينه واحد لا فورس اللي غتطبق عليها من طرف هاد البوان، هاد لا شارج اللي كاينه في البوان بي، الوغ اللي سميتها اف دو بي سور سي، غادي تكون في هاد لو سونس حتى هي، لان سي اون فورس ريبولسيف. الوغ شنو المطلوب منا؟ اننا نحسبوا لا سوم ديال هاد لي دو فورس، يعني لا فورس توتال. اذا الا بغينا نحسبوا لا فورس توتال، اذا الا بغيت نمثل هاد لا فورس توتال كنمثل هاد الباراليلوغرام، يعني كندير مع هادي وهادي باراليل مع هادي. الوغ لا سوم ديالهم غادي يكون هو هاد لو فيكتور اللي منها اللي شاده من هاد النقطه حتى لهاد لو سومي هذا ديال هاد لو باراليلوغرام. الوغ هذه هي اف. الوغ دابا خصنا نحسبوا هاد اف. شنو هي هاد اف؟ هي لا سوم ديال اف ا سور سي بلس اف بي سور سي. واللي خصنا نعرفوا بان هاد لانتونسيتي ديال هاد لي دو فورس راه عندهم ميم انتونسيتي. علاش؟ لان عندنا نفس المسافه وعندنا ميم شارج. الوغ الا درنا اف ا سور سي راه هي ك فوا كيو ديال لا شارج الاولى فوا كيو ديال لا شارج الثانيه، بما ان عندهم ميم شارج هي كيو كاري ديفيزي باغ ا او كاري. حتى هاد اف بي سور سي راه غادي نلقاوها ميم شوز، يعني راه عندهم هاد لي دو فورس عندهم ميم انتونسيتي. الوغ دابا باش نعرفوا شحال لا سوم ديالهم، الوغ اما ديروا الطريقه اللي كنت درت في ليكزارسيس 1، يعني هاد لو فيكتور هذا يعني كديروا كاري وتحسبوا، ولا ديروا لا بروجيكسيون. الوغ هاد المره غادي نديروا لا بروجيكسيون. غادي تاخذوا دو زاكس، باغ اكزومبل غادي ناخذوا هنايا او اكس او يغريك. الوغ او يغريك غادي ناخذوا هنا، راه خص نورمالمون يكون الشكل واضح. اذا هنايا او يغريك. الوغ غادي نديروا لهاد لا ريلاسيون هادو غادي ندير لها لا بروجيكسيون سور لاكس او يغريك. الوغ علاش ما اختاريتش لاكس او اكس؟ لان هاد اف هادي راه سويفون لاكس او يغريك، وبالتالي الا بغيت نعرف شحال لا فالور ديالها الوغ غادي ندير لا بروجيكسيون سور لاكس او يغريك. الوغ هي كامله غاده مع لاكس او يغريك، وبالتالي الا درنا لا بروجيكسيون شنو غادي تعطيني هنايا؟ هنا الا درنا لا بروجيكسيون سور لاكس او يغريك، الوغ هنا غادي تعطيني اف. بالنسبه لهاد اف ا سور سي الا درنا لها لا بروجيكسيون سور يغريك، الوغ شحال هي هاد اف يغريك؟ الوغ راه هي كوسينوس هاد لونغل هادي نسميها الفا. الوغ هي كوسينوس الفا فوا ليبوتينوس اللي هو اف ا سور سي.
يعني l'intensité ديال هاد la force. Alors la projection ديال هاد la force هي cosinus alpha fois F A sur C plus la projection ديال FB sur C على هاد l'axe هذا على l'axe OY حتى هي لأن هنايا عندي واحد لونغل بالنسبة لهاد F الوغ غادي تفرق هاد لونغل على جوج. الوغ هاد لونغل هادي راني عارفة لي زونغل ديال واحد تريونغل ايكيلاتيرال راه لي زونغل ديالو كاملين كيكون هو 60 دوغري. الوغ الا كانت هنايا 60 دوغري راه غادي نعرف هنا شحال هاد الفا هي 30 دوغري هي 60 دوغري ديفيزي بار 2 هي 30 دوغري. الوغ دابا الا رجعنا لا بروجيكسيون ديال اف بي سور سي على هاد لاكس او ايكغيك الوغ حتى هو غادي يعطيني هو كوسينوس الفا فوا اف بي سور سي. الوغ حنا عندنا هاد لي دو فورس عندهم ميم انتونسيتي يعني هادي راه كتساوي هادي وبالتالي شنو كتعطيني هي 2 كوسينوس الفا فوا اف دو ا سور سي. كنعوضوا بوحده فيهم لان راهم بحال بحال. الوغ هنايا هاد اف دو ا سور سي غادي نعوضوها بالاكسبرسيون ديالها اللي هو ك فوا كيو 2 ديفيزي بار ا او كار وبالتالي كنقول لقيت شحال هي اف. الوغ اف هي 2 فوا ك فوا كيو كاري سور ا او كاري فوا كوسينوس الفا وكنعوض بلي فالور اللي عندي. الوغ هنايا الفا غادي نعوضها ب 30 دوغري عندنا لا فالور دو كا عندنا كيو عطاوها لنا وعندنا او نحسبوا شحال هي اف ولا نديرو الطريقه الثانيه. الوغ شنو غادي نديرو في الطريقه الثانيه هو هاد لا فورس توتال اي ايغال لا سوم ديال لي دو فورس. الوغ باش نحيدو هاد لو فيكتور كنديرو او كاري. الوغ الا درنا او كاري كنحيدو هنايا الفيكتور هنا شنو غادي تعطينا هي اف ا سور سي او كاري بلس اف بي سور سي او كاري بلس 2 اف ا سور سي فوا اف بي سور سي فوا كوسينوس ما بين اف ا ما بين هاد اف ا سور سي و اف بي سور سي. الوغ لونغل بين هاد لي دو فورس راه ماشي هي الفا ماشي هي 30 دوغري لونغل بيناتهم هي 2 الفا لان هاد لونغل هادي راه هي هادي هي 60 دوغري وبالتالي كنكتبو هنايا 2 الفا يعني راه خدينا الفا هي 30 دوغري يعني هاد 2 الفا راه هي 60 دوغري. الوغ عندنا هاد اف ا سور سي تيغال اف بي سور سي يعني غادي نعملو بها غادي تبقى لي هنا هي 1 بلس كوسينوس 2 الفا. الوغ الا بغينا نحيدو او كاري الوغ غادي نديرو الغاسين بالتالي غادي تبقى لي هنا عندي او كاري غادي تبقى لي هي اف ا سور سي وهنايا غاسين او كاري ديال 2 فاكتور دو 1 بلس الوغ هاد 2 هي اللي بقات لي مع 1 بلس كوسينوس 2 الفا. كنعوضو اف ا سور سي بالاكسبرسيون ديالها اللي هي ك فوا كيو كاري ديفيزي بار ا او كاري وكنحسبو يعني درنا الطريقه الاولى ولا الطريقه الثانيه راه غادي تعطينا ميم فالور يعني خصنا نلقاو اف ايغال 6.23 وهادي سا لا بويسونس موان 4 نيوتن. اذا هذه هي لا فورس توتال ابليكي سور شاك شارج يعني حنا حسبنا لا فورس اللي كتطبق على لا شارج اللي كاينه في البوان سي مي راه ميم شوز بالنسبه لي دو شارج اللي بقاو يعني لا شارج اللي كاينه في البوان بي حتى هي راه كتخضع لهاد لا فورس هادي وحتى لا شارج اللي كاينه في البوان ا لان كاملين عندهم ميم شارج وبيناتهم ميم ديستانس. اذا نكملوا لي زوطر زيكزارسيس راه غادي تلقاو لا سيري سو فورم بي دي اف